صلى الله على محمد وسلم عليه صلى الله على محمد وسلم عليه بسم الله بيمر والجدر بسم الله بيمر والجدر الحمد لله مسقانا يدرس نبياتشن خلقو نور للقس ودي عرش ترتو شموت يملس أسرار الخليفة هيبان يلبس صلى الله على محمد وسلم عليه صلى الله على محمد صلى الله على محمد صلى الله على محمد صلى الله على محمد جليل خلقه تجد مرته كان بيا مرسلين كل يسبلته كنزون أسرقه بعسل يسطه عشنا في نبي عيباون جبته جليل بإنا يباركو يخلق علم الملك وشلكو يزلق صلى الله على محمد صلى الله على محمد جليل بلو يا له والسلام عليك أيها النبي صاحب البركة النجاة له مستر يا دوك قطعت زلال من يمتلك سيد المصطفى أنتو يا نور ورقة سيد المصطفى أنتو يا نور ورقة صلى الله على محمد صلى الله على محمد جوارة الذي في بار المحبة بل ارتشاف له بهايا بايبا تسمت يا نور تجلل بغيبة بجمال بشهور بقدرتك كتبة الهادي المصطفى بيب الخالق بشر ومر ويدين آلك صلى الله على محمد صلى الله على محمد شراب الحقيقة بتتم يلقى شراب الحقيقة بتتم يلقى السلام عليكم يكون سراجو من قدون إليكم حقيقة ودياجو السلام عليكم يكون شركا يمره وارد على عالم يبكى صلى الله على محمد صلى الله على محمد السلام عليكم نبي الأمي بجوا سامروت يصدق وحيو جلالي لا يلو والسلام عليك أيها النبي صاحب البركة جليل سمون ترتو سرون يا والرسول محمد بلو يا ودس صلى الله على محمد صلى الله على محمد بعد يمتشو بواجه نقص مشي خلقنا ندسو يا لس بسم الله بيمر كل جدد الحمد لله مسكانا يدرس الحمد لله
مسكانا يدرسه نبياتنا خلقه نور للقسه صلى الله على محمد صلى الله على محمد صلى الله على محمد صلى الله على محمد محمد سلام عليكم سيدي سلام عليكم صلاة الله على خير البرايا محمد سلام عليكم سيدي سلام عليكم صلاة الله على خير البرايا يا سر اللي يا مدادي أنت نور الله الحالي صلاة الله على خير البرايا محمد سلام عليكم سيدي سلام عليكم صلاة الله على خير البرايا أنت عالم كله وأنت سلام الآلاء صلاة الله على خير البرايا محمد سلام عليكم سيدي سلام عليكم صلاة الله على خير البرايا صلاة الله سمادي على سيد المحمود صلاة الله على خير البرايا محمد سلام عليكم سيدي سلام عليكم صلاة الله على خير البرايا صلاة الله عليكم مهجر راسخون الكرم صلاة الله على خير البرايا محمد سلام عليكم سيدي سلام عليكم صلاة الله على خير البرايا محمد سلام عليكم سيدي سلام عليكم صلاة الله على خير البرايا محمد سلام عليكم سيدي سلام عليكم صلاة الله على خير البرايا سيدي يا مدينة وتطر يتمشمعه صلاة الله على خير البرايا محمد سلام عليكم سيدي سلام عليكم صلاة الله على خير البرايا سيدي جالجو يصلي كلكم يشعلني صلاة الله على خير البرايا محمد سلام عليكم سيدي سلام عليكم صلاة الله على خير البرايا في كرم كله يا جمر مسار الجمال صلاة الله على خير البرايا محمد سلام عليكم سيدي سلام عليكم صلاة الله على خير البرايا وفي كنايم كله يا جمال مسار الجمال صلاة الله على خير البرايا محمد سلام عليكم سيدي سلام عليكم صلاة الله على خير البرايا محمد سلام عليكم سيدي سلام عليكم صلاة الله على خير البرايا محمد سلام عليكم سيدي سلام عليكم صلاة الله على خير البرايا صلاة الله الصمدين على سيد المحمود صلاة الله على خير البرايا محمد سلام عليكم سيدي سلام عليكم صلاة الله على خير البرايا سيدي يا مدينة وتطر يتمشمعه صلاة الله على خير البرايا محمد سلام عليكم سيدي سلام عليكم صلاة الله على خير البرايا فارغين يا ظلام ملايكة يتبوا قالا صلاة الله على خير البرايا محمد سلام عليكم سيدي سلام عليكم صلاة الله على خير البرايا فارغين يا واسمعني على جولة وهزويني صلاة الله على خير البرايا محمد سلام عليكم سيدي سلام عليكم صلاة الله على خير البرايا محمد سلام عليكم سيدي سلام عليكم صلاة الله على خير البرايا محمد سلام عليكم سيدي سلام عليكم صلاة الله على خير البرايا ومن كبد كله يا جمال مسار الجمال صلاة الله على خير البرايا محمد سلام عليكم سيدي
البرايا محمد سلام عليكم سيدي سلام عليكم صلاة الله على خير البرايا ولكن أنت سره يا جمال يا مكرم صلاة الله على خير البرايا محمد سلام عليكم سيدي سلام عليكم صلاة الله على خير البرايا باركني عند أبو بكر لأمة اللي بيفكر صلاة الله على خير البرايا محمد سلام عليكم سيدي سلام عليكم صلاة الله على خير البرايا محمد سلام عليكم سيدي سلام عليكم صلاة الله على خير البرايا محمد سلام عليكم سيدي سلام عليكم صلاة الله على خير البرايا باركني عند بلال الكاشو للنبي سر صلاة الله على خير البرايا محمد سلام عليكم سيدي سلام عليكم صلاة الله على خير البرايا أنت يا طيبة ونقادي عليهم ويا أحمدي صلاة الله على خير البرايا محمد سلام عليكم سيدي سلام عليكم صلاة الله على خير البرايا وأنت مدير كله حتى لعرش المكرم صلاة الله على خير البرايا محمد سلام عليكم سيدي سلام عليكم صلاة الله على خير البرايا أيها العرش الرحماني لا أنت مسار الكرم صلاة الله على خير البرايا محمد سلام عليكم سيدي سلام عليكم صلاة الله على خير البرايا محمد سلام عليكم سيدي سلام عليكم صلاة الله على خير البرايا محمد سلام عليكم سيدي سلام عليكم صلاة الله على خير البرايا محمد سلام عليكم سيدي سلام عليكم صلاة الله على خير البرايا محمد سلام عليكم سيدي سلام عليكم صلاة الله على خير البرايا محمد سلام عليكم سيدي سلام عليكم صلاة الله على خير البرايا